في هذه الحلقة راح نتكلم على 5 أجهزة تحتاجها لبناء استوديو تسجيل صوتي احترافي في منزلك. مرحبا، أنا هاشم العلوي، ومن خلال هذه القناة بشارككم كل المعلومات اللي تحتاجونها للحصول على أعلى جودة للصوت في أعمالكم السينمائية. إذا كنت تفكر في بناء استوديو تسجيل صوتي عندك في البيت بس مو عارف شلون تبتدي، خليك معي لنهاية هذا الفيديو وإن شاء الله أقدر أساعدك في اتخاذ القرارات المناسبة في عملية شرائك للأجهزة المطلوبة. قبل لا نبتدي الحلقة، إذا كانت هذه أول مرة تزورنا فيها القناة، لا تنسى تشترك وتضغط على زر اللايك عشان توصل كل الحلقات الجديدة اللي راح تساعدك في تطوير مهاراتك في الإنتاج الصوتي. موضوع بناء استوديو في المنزل صار اليوم موضوع سهل جدا. الأول كان الناس يحتاجون أن يكون في شخص متخصص في هندسة الصوت، دوره هو اختيار الأجهزة وتركيبها بالشكل الصحيح. الاستديوهات كانت تكلف تكلفة جدا عالية، لأن التسجيل ما كان يتم عن طريق الديجيتال أو النوع الرقمي مثل ما هو متعارف عليه اليوم. كان يكون التسجيل عن طريق الأنالوج، ولأنه كان من نوع الأنالوج كان يتطلب أن يكون عندك مكسر كبير مثل هاي المكسر اللي تشوفونه على الشاشة. المشكلة أن المكسر كان سعره غالي، والسماعات نفسها كان سعرها غالي، حتى بناء الاستوديو نفسه كان يتطلب تكلفة جدا عالية. كل هذا تغير اليوم. التقنية الرقمية اتطورت بشكل كبير وصارت أسهل وأرخص على الشخص أنه يسجل الصوت أو الموسيقى بجودة عالية وهو في البيت. هذه نظرة سريعة عن تاريخ الاستديو. خلونا الحين نشوف مع بعض شنو الأجهزة اللي تحتاجها علشان تبني استوديو عندك في البيت. ونبتدي برقم 1 هو الميكروفون. أول شيء لازم تفكر فيه عشان تبني الاستوديو هو الميكروفون. الميكروفون هو الأساس في مرحلة بنائك للاستوديو، لأنه يعتمد عليه اختيارك لبقية الأجهزة اللي راح نشتريها. في أنواع كثيرة من الميكروفونات، بس عشان نسهل الأمور راح نختصرهم ونجزئهم إلى جزئين. الجزء الأول هو تحديد نوع وصلة الميكروفون نفسه. في نوعين من وصلات الميكروفونات، نوع الميكروفون اليو اس بي ونوع الاكس ال ار. النوع الأول الميكروفونات الموجودة من نوع اكس ال ار. هاي النوع من الميكروفونات هي الستاندرد والمستخدمة في كل الاستديوهات الاحترافية في العالم، وراح تلقى أغلب الميكروفونات المشهورة واللي جودتها عالية تستخدم هذا النوع من الوصلة. النوع الثاني من وصلات الميكروفون اللي هي من نوع اليو اس بي. هاي النوعية من الوصلات تم تصميمها من قبل شركات تصنيع الميكروفونات لسهولة توصيلها بالكمبيوتر، وتكلفتها عادة تكون أرخص بشكل كبير من الميكروفونات اللي من نوع الاكس ال ار. خلوني أوضح شغلة هني. عمرك ما راح تشوف ميكروفون من نوع اليو اس بي في استوديو محترف. هاي الميكروفونات مثل ما قلت مصنعة عشان تكون تكلفتها أقل من الميكروفونات اللي من نوع الاكس ال ار، وهي بداية جيدة للأشخاص اللي حابين يدخلون مجال التعليق الصوتي. وإذا اخترت هذا النوع من الميكروفونات، الحلو في الموضوع إنك ما راح تحتاج تشتري كرت صوت منفصل عشان تشبكه بالكمبيوتر. إذا حابين أسوي فيديو يستعرض الميكروفونات المختلفة من نوع الاكس ال ار واليو اس بي، اكتبوا لي في التعليقات تحت. الجزئية الثانية من نوع الميكروفون نفسه هو الميكروفونات اللي من نوع الاكس ال ار. وهاي الميكروفونات تنقسم إلى 3 أنواع رئيسية: دايناميك مايكروفونز، كوندنسر مايكروفونز، والريبن مايكروفونز. كل واحد من هاي الميكروفونات له استخدامه الخاص بحسب الصوت اللي نبي نستخدمه للتسجيل. دايناميك مايكروفونز عادة تستخدم لتسجيل الأصوات العالية مثل الدرامز أو تسجيل الجيتار الإلكتروني. عادة ينحط الميكروفون قدام سماعة الجيتار الإلكتروني. ميكروفونات الكوندنسر تكون حساسة بشكل أكبر وتستخدم في أغلب الأوقات لتسجيل صوت المغني. هذا النوع من الميكروفونات تحتاج شيء يقويها عشان تشتغل، لأن الإشارة اللي تطلع منها تكون ضعيفة، فنحتاج قوة اسمها فانتوم باور عشان تخلي الصوت اللي يتسجل منها واصل لمستوى من القوة نقدر نسمعها. الفانتوم باور عادة يوفرها لك المكسر أو كرت الصوت اللي راح تستخدمه، وبنتكلم أكثر عن كرت الصوت بعد شوي. أما النوع الثالث من الميكروفونات هو الريبن مايكس. الريبن مايكس هي عادة تقنية قديمة وتعتبر من أول أنواع الميكروفونات اللي تصنعت في العالم، وكان يستخدمها أكثر شيء مذيعين قنوات الراديو. بس اليوم نشوف الناس تستخدمها مرة ثانية لأن لها صوت مميز يحب الكثير من معلقين الصوت والمذيعين. كل هذه الأنواع من الميكروفونات لها استخداماتها بحسب نوع الصوت المراد تسجيله. ننتقل إلى الجهاز الثاني اللي بتحتاجه للتسجيل، وهو كرت الصوت أو الأوديو انترفيس. مثل ما ذكرت قبل شوي، إذا راح تشتري ميكروفون من نوع وصلة اليو اس بي ما راح تحتاج إنه يكون عندك
كرت صوت منفصل، لأنك تقدر توصل ميكروفون مباشرة بجهاز الكمبيوتر. ولكن إذا كان الميكروفون اللي تستخدمه من نوع XLR فلازم توصله عن طريق كرت صوت يقبل هذا النوع من الوصلة، لأن طبعا الكمبيوتر نفسه ما في فتحة حق XLR. أنواع وأسعار كروت الصوت تختلف بالمواصفات اللي موجودة فيها، وأيضا على حسب جودة الصوت. إذا نتكلم عن كروت الصوت اللي يستخدمها المبتدئين في مجال التعليق الصوتي، فهي عادة ما تكون لها مدخل أو مدخلين للصوت، وبصراحة هذا اللي راح تحتاجه وما تحتاج أكثر من كذي إذا كنت معلق صوتي وهدفك إنك تسجل صوت واحد أو صوتين في نفس الوقت. إذا كنت حاب تسجل أكثر من شخصين في نفس الوقت، في أجهزة تسجيل تسمح لك تسجل 4 6 أو 8 أشخاص في نفس الوقت، مثل أجهزة الزوم. والحلو في أجهزة الزوم أيضا أنك تقدر تستخدمها ككرت صوت مشابه لكرت الصوت اللي موجود في جهاز الكمبيوتر، فهذا ممكن يكون أحد الخيارات المتاحة لك إذا حبيت مثلا تبتدي في برامج البودكاست. الفرق بين استخدامك لكرت صوت متخصص أو جهاز تسجيل من أجهزة الزوم هي جودة المحولات اللي فيها، واللي هي اسمها AD Converters أو Analog to Digital Converters. هذه المحولات هي عبارة عن شرائح كهربائية شغلتها أن هي تحول الصوت من الأنالوج إلى الديجيتال، وكل ما كان سعر كرت الصوت أغلى كل ما كانت جودة هذه الشرائح أعلى. الميزة الثانية لكرت الصوت هي إمكانية توصيل سماعات خارجية مباشرة بالكرت. إذا عندك سماعات للاستوديو أو اللي اسمها ستوديو مونيتورز، هذه السماعات صعبة أنك توصلها مباشرة بجهاز مثل جهاز الزوم، لأن الجهاز ما في مخارج خاصة توصلها بالسماعات. كرت الصوت فيه مخارج خاصة من نوع اللي هي اسمها كوارتر انش TS cables، اللي شكلها صار بهاي الطريقة. هذه الوصلة تتركب بشكل مباشر من السماعة إلى كرت الصوت، وتقدر مباشرة تسمع الصوت اللي طالع من الكمبيوتر. وهذه النقطة راح تخلينا ننتقل إلى الجهاز الثالث، وهو السماعات. السماعات ليست بالضرورة أنها تكون سماعات خارجية، ولكن طبعا من الأفضل أنك تستخدم سماعات خارجية عشان تقدر تسمع الصوت اللي تسجله على أنواع مختلفة من السماعات، وتتأكد أنه يترجم بالشكل الصحيح. تقدر طبعا تستخدم سماعات الرأس أو الهيدفونز، واختيارك لسماعات الرأس بيعتمد على المبلغ اللي حاب تصرفه. أهم شيء أنك تختار سماعات رأس من نوع closed back، وهاي النوع عادة هو اللي يغطي الأذن بشكل كامل ويعزل الصوت الخارجي نوعا ما. هذا النوع من السماعات مهم استخدامه وقت التسجيل الفعلي. ليش؟ عشان تقدر تسمع صوتك وفي نفس الوقت ما يطلع الصوت من السماعات ويرجع يتسجل مرة ثانية من خلال الميكروفون. أنواع وأسعار سماعات الأذن تختلف بحسب الشركة المصنعة لها. لما تختار السماعات المناسبة، حاول أنك تختار سماعات تكون أول شيء مريحة بالنسبة لك وما تضغط على الرأس، خاصة وقت التسجيل. ومهم أيضا تجنب السماعات اللي هو اللي اسمها earbuds. هاي النوع من السماعات هي نفسها التي مع الهاتف الجوال. نحاول نتجنب هاي النوع من السماعات لأنه ما راح يترجم الصوت اللي نسجله بالشكل الصحيح، خاصة إذا كان هاي الصوت قاعدين نحاول نشغله على سماعات مختلفة. إضافة إلى أن الصوت بسهولة راح يطلع من هاي النوع من السماعات ويرجع مرة ثانية في الميكروفون، وهاي الشيء إحنا نحاول نتجنبه قدر المستطاع. الجهاز الرابع اللي راح نحتاجه هو جهاز الكمبيوتر. طبعا لازم يكون عندنا جهاز كمبيوتر عشان نقدر نشتغل ونسجل. أجهزة الكمبيوتر اليوم قادرة بكل سهولة إنها تشغل برامج التسجيل وتسجل أكثر من تراك في نفس الوقت. في مرحلة اختيارنا لجهاز الكمبيوتر لازم نقرر الأول إذا كان مكان التسجيل ثابت أو متنقل. أجهزة الكمبيوتر الثابتة اللي هي من نوع الديسكتوب سعرها عادة ما يكون أرخص من أجهزة اللابتوب، فأول شيء لازم نحدده إذا كان الاستوديو مالنا مكانه ثابت أو متحرك. بالنسبة لمواصفات الجهاز المطلوب، نتأكد أول شيء من معالج الجهاز يكون أعلى نوع نقدر نشتريه. أفضل أنواع المعالجات الموجودة في السوق اليوم هي ما بين الاي 7 والاي 9، وهي تعتبر الأفضل. وهاي النوع من المعالجات ما راح يتعبنا، خاصة إذا احنا راح نسجل أكثر من تراك في نفس الوقت. أما بخصوص سعة الذاكرة المطلوبة في الجهاز، فهذه راح تعتمد على نوع البرنامج اللي راح نستخدمه في التسجيل، واللي راح نتكلم عنه بعد شوي. أغلب البرامج تتطلب على الأقل 4 جي بي أو 4 جيجا من الذاكرة عشان تشتغل، ولكن 4 جيجا هو سعة قليلة جدا وراح تسبب لنا بطء في الجهاز بشكل عام. فاقترح عليكم طبعا أن الجهاز يكون فيه أكبر قدر ممكن من الذاكرة اللي تقدرون تشترونها. فاحنا نتكلم ما بين 8 إلى 12 جيجا بايت، هي سعة مناسبة. وطبعا كل ما زادت كل ما كان أداء الجهاز أفضل. نحتاج أيضا تكون سعة التخزين عندنا في الجهاز سعة جدا عالية. أغلب الأجهزة اليوم سعة التخزين فيها
عادة ما تكون عالية، فاقترح مساحة ما بين 500 جيجا إلى 1 تيرا بايت، وهي مساحة جيدة وراح تضمني أن الجهاز يتم معي في أطول فترة ممكنة. لا تنسون أن ملفات الصوت لما تتسجل بجودة عالية تاخذ حيز كبير، فكل ما كان عندي مجال أكبر للتخزين كان أفضل. وفي النهاية لازم نحدد نظام التشغيل للبرنامج، هل راح يكون ويندوز أو ماك. أجهزة الماك بشكل عام أغلى من أجهزة البي سي، والحوار عن نوع أي واحد منهم أفضل هو حوار مطول وراح يعتمد على أي منصة أنت شخصيا ترتاح في استخدامها. آخر شيء راح نحتاجه في الاستوديو هو برنامج التسجيل نفسه، أو اللي اسمه Digital Audio Workstation أو DAW باختصار. أنواع برامج التسجيل الموجودة في السوق كثيرة، وفي منها برامج مجانية وبرامج اللي لازم نشتريها. كل البرامج راح تعطيك إمكانية تسجيل عدد من الأصوات في نفس الوقت، إضافة إلى أن كل البرامج تعطيك خيارات مختلفة من أنواع التركات اللي تقدر تسجلها، مثل تركات الأوديو والميدي وما شابه، وتسمح لك أيضاً أنك تقوم بعملية الميكس للتركات المختلفة في العمل. لما تشتغل مع شركات أو استديوهات ثانية عادة راح يتطلبون منك أن ترسل العمل بصيغة ويف، وكل برامج التسجيل اليوم تسمح لك بتصدير هذه الصيغة من الملفات. أهم نقطة لازم تنتبه لها في اختيار برنامج التسجيل هي اختيارك لبرنامج تكون أنت مرتاح في التعامل معه، ولا تنسون أن مع الممارسة والتمرين المتواصل في التسجيل تقدرون بكل سهولة أنكم تتمكنون من أي برنامج تختارونه. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. إذا عندكم أي استفسارات اكتبوا لي إياها تحت في التعليقات، وإذا حبيتوا تتعرفون أكثر على كيفية إنشاء استوديو صوتي محترف، عندنا دورة تدريبية متكاملة نشرح فيها كل التفاصيل، إضافة إلى اختيار المكان المناسب في البيت وكيفية عزل الصوت عشان تضمنون الحصول على أفضل جودة ممكنة من الصوت. وراح أيضا نتعلم مع بعض من خلال هذه الدورة كيفية تسجيل عمل متكامل من البداية إلى النهاية. لا تنسون أيضا الاشتراك في دورة الهندسة الصوتية المجانية اللي راح أخلي رابطها في تفاصيل هذا الفيديو. مشكورين ويعطيكم ألف عافية، ولا تنسون تعطون هذا الفيديو لايك وتشتركون في القناة، ونشوفكم إن شاء الله في حلقة قادمة.